ابوكي فين؟ ابويا في البيت بيشرب حشيش. ابوكي في البيت بيشرب حشيش؟ اخد الشنطه دي. و قولي اسمه ايه؟ ابوكي اسمه ايه؟ اسمه اشرف؟ لا راشد. راشد ايه؟ راشد. اسمه ايه؟ قولي اسمك كله. راشد. اسمك ايه كله؟ انا اسمي جيهان وابويا اسمه راشد. راشد ايه بقى؟ راشد السادات. راشد السادات. فابو ايه؟ في فين؟ في سقارة؟ اه. ولا بوسير؟ يعني هو قاعد يشرب حشيش وسايبك كده في البيت؟ سايبك كده في الشارع؟ اه. طب ما ده لازم نحبسه ده، ولا نسيبه؟ احبسيه. احبسه؟ هو يستاهل، ابن حلال ويستاهل. وامك نحبسها ولا نسيبها؟ لا نسيبيها. اشمعنى بقى؟ ما بتشربش حشيش معاها؟ ما بتشربش حشيش، بتشرب يا حشيش يعني ايس كده. ايس؟ امك بتشرب ايس؟ اه. الشنطة اللي مني. الشنطة؟ انت عايزة الشنطة؟ تاخدي الشنطة مني؟ اه. هتعملي بيها ايه؟ مش عايزة اي حاجة، عايزة تقلبيني؟ انا عايزة الشنطة دي. طب ما تديني الحلق اللي في ودنك ده. ليه؟ اشمعنى انت عايزة شنطتي وعايزة السلسلة الذهب بتاعتي وعايزة كل حاجة؟ هات الشنطة. ماشي، اروح اجيب حاجة وارجع لك. لا، موجودة تاني؟ ايه؟ موجودة تاني امتى؟